ولا منا تحل علينا. لا خير بلير، لا لا، رحنا الارقام، رحنا الارقام. كيفاش حنا الارقام؟ شكون انت؟ وشكون انت صاحبي؟ دسروكم المتابعين، تولات عندكم قيمة. كنت مقيميعه في قنيطره مقموع. لا تجعلوا من الحمقى مشاهير عباد الله. دابا هذا شنو غادي يفيدني؟ حنا هما الارقام. ترى يلاه بنت ياس. وانت راك يلاه بنتي. شنو انت؟ انت راك انت بعدا كون ما كانش بوصابو الحول العينين راه كاع ما كنتي اصلا غتبان انت نتايا. باركين كتلاجوا علينا بجوجكم كي الشيخات. سير حبسير، تريد تحوي من عند طب ضم. ارى لي المحتوى، يلا ارى لي المحتوى ديالك. المحتوى ديالك هو تحرش بنادم بنادم. شو كيدير وجهك؟ داير بحال البانطوف. كيما المكا ولا تنضرب ولا تتحب السعايه. نضربك على هذا الوجه القندوس هذا، راك حتى تسعي بحالك بحال راه نتوما بجوجكم كتسعاو، وانت السبب ديالك ماشي انت، السبب ديالك هو امك اللي كتسعى بك، اما انت راه مرفوع عليك القلم. سير سير تحب، سيري سيري تحوي زيد بحالك ما طب ضمك بغيتي تحوي تحويك. فين راه هو التوحد هذا؟ ما بانش ليا انا. فين هو التوحد؟ فين هو التوحد هذا؟ راه ما فيش التوحد هذا، راه قل التربية، راه ما ربيتوش مو مزيان، خاص شي واحد يربيه نيت. واو. وانا القادر يا الكلب. سيري تقوده، راه نضرب امك حويلك امك. شوف يا صاحبي، شو الكلاب اشباه الرجال تيضحكوا الفوق، بحال شو واحد قداش وشو الاخر تا هو مرعون. انت يا وجه ايس ايج، غنبقى نقول لك ديما هاد اللعيبة هادي. اعطيني follower واحد فيت عندك 16 عام. عيب. الشرن اللي كيصيدوا الهنود بالكوكا دوك الفيديوهات، ولا داك الحوت اللي كيجي عند السلطع برجر، والله الا كيشبه لي. عيد مبارك سعيد. وحامض اصاحبي حامض، ما فهمتش انا بنادم متبع شحال من واحد مرياكتي، ما فهمتش انا واش كتاكلوا شي حاجة من غير الخبز ولا حيت كتفهموا الوضع ديال دريس. ولكن انا خصني نزيد نرفس بيه واخا مريض. لا لا لا، سيري جمعي لينا ولدك وسيري داويه. انت كترفسي بيه مريض، ما خصوش يدخل السوشيال ميديا اصلا، حيت اصلا هو فيه التوحد كيف ما كتقولي. اذا ما تبقايش ترفسي بولدك.